كاينه الصراحة واحد المقولة اللي كتعجبني حيت كتبان ليا واقعيه. المقولة كتقول انه المؤثرات الخارجية ما كتاثرش على الانسان، وانما كتخرج داكشي اللي في الداخل ديالو. الا لقيت انا واحد الشخص اللي طاح في واحد الموقف عصبي، منفعل، بدا كيغوت، بدا تيدير بزاف د الحوايج اللي كيبينوا على انه معصب، فراه ماشي بسبب انه داكشي طرا ليه، وانما حيت هو في الداخل ديالو كاين انسان عصبي، هو من الداخل ديالو عصبي. Par contre، فاش كنلقى شي واحد اللي طاح في شي موقف اللي normalement خصو يبان فيه معصب ويبان فيه منيرفي، كيبان هادئ مريلاكسي، ما تيديرش واحد رد فعل اللي قوي، فماشي بسبب انه داكشي اللي طرا ليه هو اللي خلاه يكون هادئ، وانما حيت هو في الداخل ديالو كاين انسان هادئ. فالاصح انك ما تلومش المؤثرات الخارجيه، حيت اصلا ما تقدرش تحكم فيهم، وانما خصك تشوف شنو خرجتي انت من الداخل. الا خرجتي انت شي حاجة من الداخل ديالك وما كانتش عاجباك، normalement خصك تحطها ما بين عينيك وتخدم عليها مزيان حتى تبدلها. الا شديت انا حامضه وعصرتها، راه غتعطيني عصير الحامض وماشي عصير البرتقال، ولا شديت برتقالة وعصرتها، راه ما تعطينيش عصير ال mangue، غتعطيني عصير البرتقال. شي حاجة اللي في الداخل راها في الداخل. ما تنساش دير follow الى عجبك المحتوى وتبارطاجي ليه مع صحابك.